اخيرا جبت لكم اقوى خدعه فري فاير. اول حاجة كتكون عندك هاد الشخصية ديال ناروتو، كتبقى مورك عليها وفي نفس الوقت كتنقز ديك ساعتين كيلاقوك على هاد الشكل، كتخرج من ال RAM، كطفي connexion، وفاش كطفي كترجع لفري فاير وكتدخل البحر بحال هكا. فاش كترجع لفري فاير كتدخل بحال هكا وكتخرج من البحر، كتلقى راسك بانك راك كتعوم في الارض بحال هكا. شوفوا شوفوا الهرب الحماق. ما تنساش واحد like واحد المتابعة باش يوصلك ديما الجديد، وما تنساش تحط التعليق ديالك، تقدر في الفيديو الجاي تلقى راسك فيه. و peace، نخليكم مع الخدع. هاد الخدعه شوفوها كيفاش دايره، راه الهربه كما قلت لكم شوف عجيبه، توري ال record لشي عشيرك ولا شي حاجة ما غاديش يتيق. ونخليك مع احسن تعليقات ديال الفيديو الفايت. يلا peace الخوت.